احلى طبق كشري معانا كده يا حبايبي. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله، حاجه تفتح النفس وحلوه قوي. الكشري المره دي معمول بناء على طلب الجماهير. تمام. ودي الدقه الحلوه الجميله بتاعتنا هي اللي تفتح النفس، ومعانا كمان دقه الخل الجميله. تعالوا نشوف مع بعض طريقه الكشري الحلو الجميل دوت ازاي. بتكات حلوه مش هتلاقيها الا عندنا وبس. شايفين كده؟ بسم الله ما شاء الله، يعني يفتح النفس. الف هنا وشفا عليكم يا حبايب قلبي مقدما. يلا بينا بقى نشوف الطريقه على طول. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اغلى متابعين؟ صباحكم زي الفل وزي العسل يا رب. النهارده ان شاء الله كده من المقادير الحلوه اللي قدامنا ديت، بناء على طلب صاحبتي واختي وحبيبتي من المغرب. تمام. طالبه مني النهارده وصفه الكشري بطريقتي، الكشري المصري بتاعنا الاصيل الحلو دوت. تمام. هنشوف كده طريقته معانا، انا بعملها ازاي، ليا طريقه كده خاصه شويه في عمايله. تمام. هنشوف كده مع بعض. اول حاجه انا عملتها ان انا نقعت هنا عندي طبعا الكميه حسب انتي ما هتعملي لعدد اسرتك، فالكميه مش هنختلف عليها. تمام. اول حاجه هنا عندي مقدار من العدس اللي هو البني، عدس البني. عندهم هم بيكون عدس اسود، بيسمى العدس الاسود. تمام. اهو ده شكله. تمام. يعني اخدت كده بمقدار فنجان من القهوة ونقعته كده في حبة مية كده حلوين عشان يبقى سهل معايا في السوى. تاني حاجة هنا عندي حمص الشام. تمام. الشكل هنا زي الشكل هناك ما بيختلفش تماما، هو وتقريبا برضو نفس الاسم، مش هنختلف عليه. تمام. برضو مقدار كده من فنجان القهوة. تمام. ونقعيه كده في المية. تمام. عملية النقع دي مطلوبة كويس جدا عشان يساعد معاكي في السوي. تاني حاجة هنا عندي عدس اصفر، عندهم بيتسمى العدس الاحمر. تمام. في المغرب ودول الخليج بيتسمى العدس الاحمر. تمام. اهو ده شكله زي ما احنا شايفين كده اهو. اخد وقته كده شوية في النقع، فانا هسيبه كمان كده ربع ساعة. هسيب المقادير كلها اللي عندي ربع ساعة، وبعد كده اقوم بسلقهم. تمام. هنشوف مع بعض بعد كده هنعمل ايه هنا مع بعض كده يا حبايبي. اول حاجة هنعملها الرز. تمام. هنزل هنا كده بمقدار من الزيت، حبة حلوين كده. هنزل هنا للرز هنا كده يا حبايبي. عندي بشرت بصلايه تمام مضروبه في الكبه مع كام قرن فلفل كوبي كده. تمام. بصلايه صغيره مش كبيره. تمام. هنشوف كده مع بعض هنعمل ايه. سخنت هنا كده حبه الزيت اللي عندي يا حبايبي زي ما احنا شايفين. هنزل عليهم بمقدار البصل والفلفل. نقلب هنا كده يا حبايبي لحد ما ياخد معانا درجه لون غامقه. طبعا الرز المصري عندنا بيطلق عليه في دول الخليج العيش، بيسموه هناك العيش. تمام. البصل كده يا حبايبي خلاص اخد معايا لون غامق حلو كده، طبعا مش محروق بس هو ايه ذهبي غامق شويه. تمام. وعندي هنا طماطمايه كده ضربتها في الكبه، هنزل بيها هنا. تمام. قلبنا كده تمام، والطماطم نشفت معايا شويه. هنزل بقى هنا بايه كده معايا. عندي هنا كده يا حبايبي مقدار العدس البني او العدس الاسود او الحبه السوداء. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. بعد ما نقعناها هنزل بيها هنا كده على الرز كده، واديها هنا كده برضو يا حبايبي تقليبه حلوه. تمام.
هو النقع كل ما بيكون طويل شويه كل ما بيساعد معاكي في عمليه السوى. عندي كمان هنا يا حبايبي مقدار العدس الاصفر اللي احنا برضو كنا نقعينه، هنزل بيه هنا واقلب برضو كده كويس قوي. اخر حاجه كده يا حبايبي هنزل بيها وهي كوبايه الرز. تمام، الرز كده خلاص قلبته مع المكونات كويس جدا. هنزل هنا بقى بمقدار الميه بتاعي على قد كميه الرز اللي انتي حطاها، مالكيش دعوه بقى بسوى اللهم صل على سيدنا محمد، لا العدس البني ولا الاصفر. تمام، هو اساسا هيستوي مع الرز ويبقى حلو قوي. هنشوف بقى كده البهارات اللي هنحطها. انا هنا كده يا حبايبي لقيت الميه بالظبط قد المكونات اللي عندي، مفيش حتى فرق عقله ولا فرق اي حاجه. تمام، فهضيف كمان ربع كوبايه ميه كده معايا عشان كده ضامنه ان المكونات اللي عندي تبقى مستويه وزي الفل معايا. البهارات اللي انا هحطها عندي هنا يا حبايبي كده مكعب مرقه. تمام، ربع معلقه كمون كده، وكده يا حبايبي ربع معلقه ملح، يعني كده ايه حسب الرغبه. نقلب بقى كده. اعملوا الرز بالطريقه دي، هتاكلوا الرز حتى وتسيبوا الكشري نفسه. تمام، الطريقه دي مضمونه 100% وجميله جدا. خلاص كده يا حبايبي قلبنا المكونات كويس جدا. هسيبها بقى كده اغطي عليها عادي خالص زي الرز العادي ما بنعمله لحد ما يستوي معانا. بصوا هنا كده الرز كده اتشرب عندي، شايفين كده؟ بصوا بيستوي خالص ازاي اهوت. يدوبك هي المقدار اللي استخدمته عندي كوبايه وربع ميه، مش اكتر ولا اقل اهي، والعدس معايا استوى زي الفل. هغطي عليه بقى كده لحد ما يكمل سواه. نعمل بقى كده مع بعض يا حبايبي الصلصه. حطيت هنا كده قطعه من الثوم مفرومه مع حبه زيت، يعني الماده الدهنيه الاحسن ان انت تستخدمي زيت بدل السمنه. تمام، اخدت معايا كده اللون الذهبي الجميل. هنزل عليها بشويه خل. اضفنا الخل كده يا حبايبي. انزل عليها بقى كده بالصلصه. حطيت كده يا حبايبي خلاص الصلصه. تمام، وحطيت لها كده معلقتين سوري، حطيت الطماطم وحطيت بعد كده عليهم معلقتين صلصه. تمام، ننزل بقى كده بالبهارات بتاعتنا. البهارات كده يا حبايبي هنا نص معلقه ملح طبعا حسب الرغبه، ربع معلقه كمون، ربع كزبره، ربع سكر، ربع فلفل اسود. تمام، هنزل بيهم هنا كده ونقلب بقى كويس كده يا حبايبي. خلاص الصلصه اخدت البهارات بتاعتي الحلوه. هنزل عليها كده بمعلقه سمنه حلوه كده عشان تطعم لي الصلصه وتبقى جميله. تمام كده، انا بحب الخطوه دي، هي اختياري، عايزه تضيفيها تمام، مش عايزه بس هي بتخليلك طعم الحاجه حلو قوي كده ومميز، يعني حته سمنه حلوه كده. نيجي هنا كده يا حبايبي على الدقه اللي احنا هنعملها للكشري بتاعنا الجميل دوت. جبت كده حته تومه وهنزل عليها كده بحبه خل كده. عليها كمان يا حبايبي كده نص معلقه من الكزبره. عليها كمان كده ربع معلقه من الملح. اضيف كمان يا حبايبي كده يعني ربع كوبايه ميه كده. وكده يا حبايبي دقه التوم خلاص كده بقت جاهزه معانا. هنا كمان يا حبايبي كده خلاص المكرونه سلقتها اي نوع عندك مكرونه عادي ممكن تستخدميه، بس المهم يكون فيها اسباجيتي. تمام، انا استخدمت عندي الصغيره والكبيره شويه عنها والاسباجيتي. تمام، اي نوع استخدميه، المهم دخلي فيه بس اسباجيتي وخلاص. تمام، هنكمل مع بعض كده. نيجي هنا بقى يا حبايبي كده نطبق الطبق مع بعض. حطينا كده طبقه من المكرونه، هنزل عليها كده بطبقه من الرز. حطينا كده خلاص طبقه رز، شايفين الرز كده مفلفل وحلو قوي ازاي ومستوي، والعدس مستوي كده وزي الفل اهوت. كده يا حبايبي بقى بالصلصه الحلوه، بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا سما كده حلوه ازاي. طبعا انا شايلاها في الفريزر كده متسبكه. احنا بنحب الصلصه فيها حلوه كده كتير. شايفين كده بسم الله ما شاء الله. الطبق بصراحه شكله يفتح النفس. عندي كمان اهوت الحمص خلاص معايا، هنزل بيه هنا كده حبه على الطبق. بسم الله الرحمن الرحيم كده، شايفين كده.
عندي كمان هنا يا حبايبي البصل انا حمرته، شايفين كده من غير دقيق ومن غير اي حاجه خالص. هو يا دوبك قطعت البصل كده ترنشات زي ما انا عايزه، الحجم اللي انا عايزاه، وحمرته في الزيت بدون اي دقيق ولا اي اضافات تانية خالص، ولا نشا ولا دي ولا اي حاجه، وطالع كده مقرمش وزي الفل اهوت. تمام. هاخد كده حبه منه وهنزل بيه هنا كده. تمام. وكده خلاص معانا احلى طبق كشري زي ما احنا شايفين. نيجي بقى هنا كده يا حبايبي، لو عايزين نعمل طبق الشطه الحلو كده جنب الكشري، هو الكشري ما بيتاكلش اللي هو مشطشط كده. تمام. حطيت هنا كده معلقه شطه، هنزل عليها هنا كده بحبه صلصه من اللي عندي. تمام. ازودها كده حبه ملح كده حسب الرغبه زي ما انت عايزه، وحبه ميه صغيرين كده عشان بس ايه ما تبقاش الدقه حاميه قوي. ونقلب بقى كده، وكده دقه الشطه جهزت معانا. دي اسهل طريقه لعمل الدقه بتاعه الشطه. طبعا في شطه الزيت بس ما رضيتش اعملها المره دي. تمام.